السلام عليكم خوتي الكهربائيين وحبابي والاخوان ديالي. في هذا الفيديو ان شاء الله غنتكلموا على ايطوال تريونغل دو سونس دو روتاسيون. بسم الله على بركه الله. كما العاده نبداو بالشيما ديال لا بويسونس. كما العاده هنايا كنديروا لي فاز 3 ديال لي فاز هنايا زائد النوتر ار اس تي ان. بالنسبه لايطوال تريونغل دو سونس دو روتاسيون في لا بويسونس كيخصونا 4 ديال لي كونتاكتور، يعني جوج ديال لي سونس هنايا وجوج ديال ايطوال تريونغل. يعني غنعملو دو سونس العاديه ديالنا هنا في لي كونتاكتور، من بعد نديرو ايطوال تريونغل تحت. هنا غنهبطو الفاز الاول، الفاز الثاني والفاز الثالث. سيكسيونو هنايا عاد الكونتاكتور الاول، كونتاكتور يعني ليسونس. هذا غنسميوه كا ام ان افون، يعني ديال لافون افون اغيير. هنايا غنديرو افون اي اغيير. هذا ديال لافون، وغنديرو معاه ديال لاريير هنايا كا ام دو، عفوا كا ام دو اريير. هنا الفاز الاول، وهنا الفاز الثاني، وهنا الفاز الثالث. وهنايا الريلي تيرميك، يعني من بعد نديرو الريلي تيرميك. اف كو، هذا اف رولي تيرميك. نوضحو الرولي تيرميك هنا غنقلبو لي فاز عاوتاني، غنقلبو لي فاز باش يعطينا لو سونس المعاكس. يعني الاول غيمشي للثالث، الثاني غيبقى هو الثاني، والثالث غيجي الاول هنايا. وهنايا ام 3. هنايا كاين يو 1 في 1 دبل في 1. الوسط هنايا يو 2 دبل في 2 في 2. يعني باش نخرجوا بستاد لي بورني، يعني هنايا غنعملو ديك كوبلاج ديال تريونغل. غنعملو هنايا كونتاكتور ديال تريونغل هنا، هنايا غنخرجوا بهذا. يعني غنبداو من هنا، وغنبداو بالاي 1 غتمشي لدبل في 2 في 1، غتمشي ل او 2 ودبل في 1 غتجي ل في 2. يعني كوبلاج تريونغل هنايا كا ام تريونغل. وهنايا بقى لنا الكونتاكتور ديال ليطوال اللي فيه كوبلاج ايطوال، يعني الشانت ديالنا هنا. كا ام ليطوال، هذا الفاز الاول، الفاز الثاني، والفاز الثالث. يعني وهنا كيكون واحد فيرياج الكتريك، غنعمل واحد فيرياج الكتريك. وهنايا نديرو فيرياج الكتريك هنايا عاود هنايا نعملو فيرياج الكتريك. نرجع هاد كا ام تريونغل هنا ونعملو فيرياج الكتريك هنا. هذه هي الشيما ديال لا بويسونس.
دابا غنمشيو للشيما ديال الكوموند. يعني غنبداو الشيما ديال الكوموند غنبداو ب يعني دو سونس العاديه، ومن بعد غنلصقو معاها ليطوال تريونغل. هنا غنجيبو لا فاز 95 96، بوطون ديال لاري 1 2، وهنايا غنديرو دو السونس العاديه. هنا غنعملو بوطون د لا مارش، المانتيان، بوطون د لا مارش والمانتيان. هنايا 40 3 4 13 14 3 4 13 14. هنايا كاين فيرياج الكتريك ما بين ليسونس 61 62 كا ام، يعني كا ام 1 هذا غيولي كا ام 2، يعني كا ام 2. هنا غنعملو لافون، وهذه اريير. هذه لافون وهذه لاريير. هنايا 61 62 كا ام 1، وهنايا لي بوبين هنايا كا ام 1 كا ام 2، والنوتر من هنا. كيبقى لنا دابا يعني دو سونس العاديه درناها. هذا غنعملو كا ام 2 كا ام 1، يعني دو سونس العاديه درناها ودرنا الفيرياج ديالها. كتبقى لنا دابا كيفاش غنلصقو معاها ايطوال تريونغل. فهذا البلوك هذا اللي فيه هذا البلوك اوكسيليير اللي فيه هاد لي كونتاكت اللي مسدودين واللي مفتوحين، غنخدمو اللي مفتوحين، غنلصقوهم هنا. يعني واحد كونتاكت من الكونتاكتور الاول وواحد الكونتاكت من الكونتاكتور الثاني. كا ام 1 كا ام 2. هنايا 53 54 53 54. غنجمعوهم هنا وغنخرجو بهاك. هنا غنديرو واحد كونتاكتور ديال اللي غيكون معاه طومبوريزاتور، نعملو ليه كا ا 1. هنا غيكون يعني لي كونتاكت ديال الطومبوريزاتور على هذا الشكل هذا. هنايا غنعملو ايطوال كا ام ديال ليطوال، كونتاكتور ديال ليطوال، وهنايا كونتاكتور ديال تريونغل، وهنايا النوتر هنا ديالنا هنايا. هاد الخدمه هادي ديال هاد لي بلوك، يعني هاد لي كونتاكت اللي في هاد بلوك اوكسيليير، مثلا غنخدمو بلافون. ملي غنخدمو بلافون كيخدم لنا هاد غيتكسيتا لنا هاد الكونتاكتور، غيتكسيتا. ملي غيتكسيتا غيجبد مع هاد البلوك هذا ديالو، هاد الكونتاكت هذا غيتسد. ملي غيتسد هذا غيدوز لنا الضوء باش يعطينا ايطوال تريونغل. وطبعا هذا يعني واحد فيهم غيتفتح دابا هذا، يعني غيكون فيرياج الكتريك زائد هذا غيتسد لينا هنا وغيدوز لنا الضوء باش يعطينا ايطوال تريونغل هنا. كذلك ملي غنضغطوا على لاري باش نعاودو نخدمو للسونس الثانيه، كيخدم لنا هذا الكونتاكتور هذا، كيتكسيتا الكونتاكتور هذا يعني بوبينه ديالها، كيتسد لينا هذا الكونتاكت ديال هنا غيعطينا ايطوال تريونغل. وهكذا هي الخدمه ديال دو سونس ايطوال تريونغل. الدراري اللي عجبو هذا الفيديو هذا عملوا الاعجاب ويشارك معايا في القناه
وكنشكركم بزاف بزاف الدراري اللي تعاونوا معايا، اللي دعموني في القناه يعني يشاركوا معايا مزيان وكيبارطاجيو لي فيديو ديالي. كنشكركم بزاف بزاف، وبغيتكم يعني هاد المعلومات اللي عندي هادو بغيت نشاركهم معكم، يعني اللي ما عارفش هذا باش نوصلوا المعلومات. وكنتمنى منكم يعني يعجبكم هذا الستيل ديالي، يعني الشرح ديالي وهذا. والسلام عليكم ورحمة الله.